يا أمتي عودوا إلى كلماتكم حتى تعود روائع الأحلام. ما بال قومي يهجرون جميلتي، ما بالهم عكفوا على إضرامي. عهد لها صبت عليه دموعها أيام بغداد وعهد الشام. ومدارس كان الحجاز يضمها غابت وما رجعت كسر بحمامي. عاشت زمانا زاخرا بعطائها والآن تشكو كثرة الأسقام. يا ليتها عادت وعاد نشاطها واستيقظت لغة بلا آلام. اليوم العالمي للغة العربية، اللغة العربية والشباب.